की तरफ से, खुसूसन अपने ज़माने के इमाम की तरफ से नियाबतन कुर्बतन इल्लल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अस्सलामु अला औलियाल्लाह व अस्फियाए, अस्सलामु अला मनाइल्लाह व इब्बाद, अस्सलामु अलल मुखलिसीन फी ताअतिल्लाह, अस्सलामु रकती नमाज, 2 रकत नमाज यहाँ पढ़ी जाएगी। जब तक हम लोग यहाँ कूफे के अंदर फ़कत मस्जिद कूफा, उसके अलावा जहाँ कहीं भी नमाज पढ़ेंगे नमाज कसर है। करबला में फ़कत हरम इमाम हुसैन, वो भी ज़ेर कुब्बे में वहाँ पढ़ना है। इंशाल्लाह जिनका वजू है अंदर चले जाएं, जिनका वजू नहीं पीछे वहाँ वजू करने का बना हुआ है, वजू कर लें, नमाज पढ़ के इंशाल्लाह फिर यहाँ से रवानगी। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु। नमाज़ मग़रिब व इमामत नज़वी जमी जुर्मी व ज़ुल्मी व इसराफ़ी अला नफ़्सी व अतूबु इलैहि। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, तकबीरतुल इहराम। अल्हम्दुलिल्लाह।
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولا عذابهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. رب زدني علما وفهما والحكمة بالصالحين. الله أكبر. الله أكبر. ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل صفاته وارفع درجته بحول الله. يا ولي العافية. رب صل على محمد وآل محمد. يا لطيف يا خبير يا غفور يا رحيم يا رب ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد رسول الله وخليفته الله والصلاة. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. لا إله إلا الله أستغفر الله ربي وأتوب إليه. نماز قصر نماز شکسته. نماز عشاء 2 رکعت قصر. نماز حج و قصر. الله أكبر الله أكبر تكبيرة الإحرام. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. الله أكبر. رب العظيم بحمده رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فذلك الله أكبر. اللهم صل على محمد. اللهم إني أسألك الأمن والإيمان بك تصديقك بنبيك والعافية ومن جميع البلاء والشر على العافية والعناء ومن شرار الناس. الله أكبر. الله أكبر. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. يا ولي العافية. يا لطيف يا حبيب يا غفور يا رحيم يا رب ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد. لبيك يا حسين. اللهم صل على